بس يعني هل معقول ان احنا نطلب ان يبقى في حزب للمرأة؟ طبيعي. يعني ده يخلق طبيعي. لي مشكلة جندر جدا. طبيعي يعني ده. ليه اعمل حزب للمرأة وحزب للرجل؟ انا طبعا. بعمل حزب للانسان. لا، اشمعنى الانسان جه دلوقتي؟ طب بتعمل حزب. طب عندك احزاب ليه بقى؟ عندك أصل دلوقتي بقى، يعني موضوع الحزب ده يقول لك ايه؟ الماركسيين يقول لك لا، الحزب يقوم على اساس طبقي. ما دام انت عمال اعمل حزب، مم. فلاحين اعمل حزب، رأسمالية اعمل حزب، شيوعية اعمل حزب. لكن النساء لا، النساء اللي هم نصف المجتمع. ما هي الماركسية فيها ثغرات. كارل ماركس لم يكن ماركسيا. انت عارف في ثغرات. فنصف المجتمع من النساء اللي هو مقهور جنسيا واجتماعيا واخلاقيا ودينيا لا يستطيع ان يكون حزب. طب من الذي سيدافع عن حقوق النساء؟ حزب عادي ترأسه سيدة، ويبقى فيه قوام كبير جدا من هذا الحزب من المرأة، يبقوا بيتولوا مناصب قيادية داخل هذا الحزب، يمكن آه. يشكلوا حكومة في يوم من الأيام. بس لو كان الحزب ده فعلا هيتبنى قضايا المرأة اللي حصل. لو انت بصيت في الأحزاب المصرية، أحزاب ذكورية. قول لي ايه الحزب الوحيد اللي تبنى قضايا المرأة؟ ده حتى الحزب المدني المتقدم اللي فيه، انا بس مش عايزه اقول اسماء، حطوا النساء ورا. عندي حزب الدستور رئيسته سيدة. ولو طب ما هي تاتشر، و... النساء الانجليزيات مم. فقدوا حقوقهم ايام تاتشر. هيلاري كلينتون، انت عارف الشابات في امريكا مش عايزين ينتخبوا في هيلاري كلينتون، وبياخدوا المنافس بتاعها الديمقراطي بيرني ساندرز، مم. لانه اكثر تقدما بالنسبه لقضايا المراه من هيلاري. فمش مساله. وانا لسه مقالي الاخير في الاهرام: لا يكفي ان تكون امراه حتى تؤمن بحريه المراه. في رجال متقدمين عن النساء. بس مساله العقل، مش الجنس، العقل. يمكن ده برضو بيخليني بروح على مسألة انه لاحظت في فترة، على الأقل في وسط أبنات جيلي بقى، ان هم رجعيات اكتر من الرجالة. يعني هن يطلبن عدم العمل، انا هتجوز واقعد في البيت. اه. للأسف أصبح في حالة رجعية تانية يمكن ليها أصول، مسألة الختان. فأصبحت الأم هي التي تطلب أن تختن بنتها، حتى مش هذا الأب الراجعي، وهكذا. إيه اقول اللي لك ايه؟ حصل عند ستات مصر؟ لانها خافت. المرأة لما تقدمت دفعت ثمن غالي. أنا كان لازم أطلق 3 أزواج عشان أقعد جنبك كده بعقلي وأكلمك. كان لازم أطلق ثلاث مع أزواج إنه كانوا 3 رائعين يعني. معلش، رائعين بالنسبة لهم مش بالنسبة لي أنا. آه. بالنسبة للمجتمع. آه. لكن المرأة خافت لأنها تقدمت ولقت الثمن غالي قوي، فتقهقرت. بعد الأرض اللي كسبتها تتنازل عنها كده بمنتهى ما السهولة؟ هي عشان ولادها. اصل يقول لك الامومه في ستات بيتضربوا من ازواجهم آه. وتقعد عشان ولادها، يعذبن عشان خاطر العيال عشان دول. العيال، او يروح يتجوز غيرها عشان العيال. ثم انهم بيقلدوا المراه الامريكيه. المراه الامريكيه بترجع للبيت مم. بسبب الراسماليه الشرسه آه. وما يسمى تانيث الفقر. انت عارف، لان المجتمع لما بيقهر، مين بيقهر؟ النساء والزنوج والفقراء. شوف آه. الزنوج عاملين ثورات في امريكا، والنساء بيطلعوا في ثورات مع الزنوج، لان التقدم اللي خدته المراه خوف الرجال. 75% من فقراء العالم ستات. اه. 70% من منتجات الغذاء في العالم ستات. يعني هم بيأكلونا وفي نفس الوقت فقراء مش لاقيين اه. ياكلوا. اه. هل في امل؟ يعني كنت انا بتكلم على جيلي وانا راجل عندي 41 سنة. مم. هل في امل في انه السيدات المصريات والعربيات مم. يحاولوا يحصلوا على ارض جديدة داخل هذه طبعا. المجتمعات؟ تعالى احضر بقى الملتقى بتاعنا الملتقى. عشان تشوف الشابات الجداد. شوفهم بيتكلموا ازاي.
لا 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 ساعة لا الجد مش هتقول اتجوز واقعد في البيت؟ لا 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 ضل راجل ولا ضل لا لا حيطة؟ لا في عايز اربي العيال. لا، في شريحة كبيرة جدا من النساء مش عايزين يجوزوا أولا، وبتقول لك العمل أهم من الزوج، لأن العمل بيحميني أكتر من الزوج. الزوج لا يحمي المرأة أبدا، بيقهرها. بيقهرها وأي وقت يتخلى عنها من أجل نزوة. فالمرأة تقول لك لا، عملي. وفعلا ده صحيح، أنا اللي حماني عملي، اللي خلاني قوية عملي، إنتاجي، كتاباتي، عقلي، وليس الزوج. فإذا المرأة في أجيال من الشابات بتشترط لا يمكن تتزوج إلا رجل تمتحنه امتحان عسير جدا، وتشوف هل الرجل ده هيبقى فعلا رفيق عمر ولا لا. ده حاجة. في ناس بتتجوز وما تجيبش أطفال. أنا شفت شابات تقول لي أجيب أطفال ليه؟ ده احنا عندنا انفجار سكاني، أجيب أطفال ليه؟ لممارسة الأمومة. لا، ما في لكي أمومة. يمارس هذا الرجل لا، الأبوة. أصل الأمومة والأبوة مش بيولوجية، دي أنانية. لما أنا أحب ولادي بس. الشابات تقدر دلوقتي تدي حبك لناس تانية. طبعا. هو احنا قطط وأرانب؟ طب ما هو الحيوانات بيوكلوا ولادهم، لكن الإنسانية إن الواحد يحب غير أولاده. مم. ليس من الضروري أن نلد الأطفال بيولوجيا عشان نحبهم ونرعاهم. احنا عاوزين نصل إلى مرحلة أرقى من الأبوة والأمومة، عايزين كده. فالشابات بيتكلموا الكلام ده، الوعي الإنساني. وبعدين إيه تاني؟ الشابات كمان عندهم رؤية لقضية المرأة، لأن قضية المرأة بكل أسف مش مفهومة. في ناس فاكرة قضية المرأة إنها تخرج تلعب مع الرجال، إنها مش عارفة تحط مكياج، إنها تبقى أنثى. لا، الشابات دلوقتي غيروا مفهوم الأنوثة، ما بقوش يحطوا مكياج. بنت بتلعب رياضة، البنت عندها مفهوم جديد للأنوثة، مفهوم جديد للرجولة. لا يعني أنا عايزاك تيجي يوم الملتقى. لا، ما انا هاجي ده اكيد. ضروري، أنا بدعوك. لازم انا اتشرف.